بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي، يسعدني لقياكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية من الصفر. اليوم سوف أواصل تقديم لا لتر سي. فقد سبق أن رأينا في الدرس الماضي متى نقرأ la lettre C بالكاف. Quand est-ce qu'on prononce C comme K? Aujourd'hui, je vais vous présenter quand on prononce C comme S. اليوم سنرى متى تنطق C بS. قبل أن نشرع في ذلك، لا بأس أن نقوم بمراجعة للدرس الماضي. رأينا أن C عندما نضيف لها A تنطق K. C مع O تنطق كو. C مع U تنطق Q. C مع L تنطق كل. و C مع R تنطق ك. إذن الخلاصة أن C عندما تتبعها A أو O أو U أو L أو R أو إذا كانت في آخر الكلمة فإنها تنطق بالكاف ك. أما اليوم فسوف نرى الحالات التي تكون فيها السي تنطق س. إذن سي تنطق س إذا كان أمامها ثلاث حروف، هي أو و إي و إيغريك، وينطق كذلك إي فقط. إذا كان أمامها أو تنطق س. إذا كان أمامها إي تنطق سي. وإذا كان أمامها إيغريك فهي كذلك تنطق سي. إذن أعيد القراءة: س سي سي. هناك حالة أخرى وهي على سي سي دي. متى نضع سي سي دي؟ لديها سلة سي دي في الأسفل هنا. إذا كان أمامها A و O و U كما رأينا في الدرس السابق فإنها تنطق بالكاف، لكن إذا أردناها أن تنطق بالسي فإننا نضع سي سي دي. إذن هنا تنطق صا وليس كا، لأن لديها لا السي دي في الأسفل هنا. صا صو سي. إذن أعيد التذكير: إذا كان لدينا هنا سي لوحدها وكان أمامها A و O و U تنطق كا كو كي. وإذا أردناها أن تنطق بسين فإننا نضع سي سي دي: صا صو سي. إذن لدينا هنا س سي، بعد لدينا E avec un accent aigu. Un accent aigu. نطق سي. Ce, on a ce, comme ça, oui. Ce, كذا نعوضه ب سي هكذا. سي un accent grave. هو إذن سي سي مع أو يتبعه U تنطق س. ثم إذا كان متبوعا ب إي تنطق سي. سي إذا كان متبوعا ب إي إن تنطق سان. سي متبوعا ب إي أو إن تنطق سيان سيان. إذن العموم إذا كان السي أمامه أو كيفما كانت حركته في الآلة فإنه ينطق بالسين، وكيفما كان الحرف الذي يليه. نفس الشيء بالنسبة للسي إذا كان أمامه إي فإنه ينطق بالسين.
كيف مكان الحرف الذي يلي إي. ثم لدينا هنا سي. أعيد القراءة. س سي سي س سي سان سيان سي. إذا ننتقل إلى بعض الكلمات التي تتضمن س. silence silence والسكوت. prudence prudence. إذا كان س في آخر الكلمة فإنه لا ينطق، إذا ينطق بالسكون. prudence. حذر. absence absence هو الغياب. patience patience. لدينا هنا تي ينطق بالسين. patience. لا نقول patience. patience. بالنسبة للباسيونس فهو الصبر. ordonnance ordonnance هو الوصفة الطبية. chance chance سي إذا كان أمامها أش تنطق ش. chance بالشين. chance والحظ. balance balance الميزان. commence commence. إذا لدينا هنا سي أمامها أو تنطق كو. منس بدأ. force force قوة. douce douce ناعمة. cerise cerise هي فاكهة حب الملوك. سيت سيت هذه بالعربية. certain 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 هي البعض. recette recette هي الوصفة. police police البوليس. sacrifice sacrifice لدينا كذلك سي إذا كان هنا ار تنطق كغ. sacrifice تضحية. office office. princesse princesse وهي الملكة. الآن سننتقل بعد الكلمات التي تتضمن سي. facile facile سهل. difficile difficile صعب. acide acide هو الحمض. acide. saucisse saucisse وهي النقانق. précis précis وهو دقيق. تحديد الشيء بأكثر دقة. précision هي الدقة. souci souci. إذن قلنا ceci هو نوع من المشكل. merci merci شكرا. si
cigarette cigarette سيجارة سيغونية سيغونية جي إذا كانت متبوعة بإن تنطق النية إن شاء الله سنتطرق هذه الدائرة في هذا الدروس مقبلة إن شاء الله. السيغوني هي طائر الأخلاق. سيتيرن سيتيرن هي خزان كبير للمياه تحمله بعض الشاحنات. سينما سينما السينما. سيال سيال هي السماء. سيرك سيرك إذا لدينا U إذا كانت أمام Q فإنهما معا تنطق ك سيرك. لأن هذا الحرفين معا ينطقان ك. سيبل سيبل الهدف. سيزو سيزو وهو المقص. إذا سنلاحظ بعض الكلمات التي تتضمن سي يتبعها Y. إذا مثلا تنطق أولا بعد تنطق سي. الكلمة الأولى سيكل هي دورة. مثلا نقول لو سيكل دولو دورة المياه. بيسيكليت بيسيكليت وهي الدراجة الهوائية. غسيكلي غسيكلي إعادة التدوير أو إعادة صناعة الشيء تسمى غسيكلي أو غسيكلاج. سيلندر سيلندر وهي الأسطوانة. سيلندر. سينية سينية وهو طائر البجة. الآن ننتقل على الكلمات التي تتضمن سي دي. الكلمة الأولى لدينا غارسون غارسون وهو الطفل الولد مؤنثه في أو بنت. غلاسون غلاسون إذن غلاسون هي المثلج أو المثلجات. ليماسون ليماسون بالنسبة لليماسون هي قوقعة الأذن. لوسون لوسون وهو الدرس. ماسون ماسون وهو البناء. فاسون فاسون وهو الطريقة. بالونسوار بالونسوار الأرجوحة. طغاسابل طغاسابل يعني يمكن رسمها طغاسابل. يمكن أن يكون لطغاسابل معنى يمكن تتبع آثارها أو تتبعها. فرنسي فرنسي فرنسية. فاساد فاساد هي وجه أمامي للمنزل. reçu reçu والتوصيل. déçu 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 يعني خاب أمله. aperçu أبصر يبصر. aperçu رآه من بعيد. الآن سننتقل بعد الجمل التي تتضمن الدائرة. الجملة الأولى la leçon الدرس est difficile. la leçon est difficile الدرس صعب. le garçon
dit merci. Le garçon dit merci. Le garçon هو الطفل dit merci يقول شكرا. Le maçon construit la façade de la maison. Le maçon والبناء construit يبني la façade هي وجه الأمامية de la maison للمنزل. إذن إخواني أخواتي إلى هنا انتهى درس اليوم. أمل أن ينال إعجابكم. لا تنسوا مشاركته مع أصدقائكم لكي تنالوا الفائدة، ولا تنسوا الاشتراك في قناتي لكي يصلكم كل جديد مع الضغط على الجرس. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.